السلام عليكم خاوتنا، مرحبا بالجميع. ان شاء الله راح نديرو تحضيرات exactes باش نوكلو الفروخه تاع الكينيور. نضيفوه شوية bon. مليح خوتين. Exacte هذه فاش تعجبني يا الخاوه تمتم تتخلط، تمتم تتخلط. OK. ما لقيتش مغارف، الله غالب راني في الحانوت مانيش في الدار، حنا نخدمو بالموس. المهم سلكو خلاص، المهم سلكو خلاص. بس السورنج ما تحكمش الهواء كيما هكذا، علاه قاعد نعمر ونزيد. بس السورنج كاع ما تحكمش الهواء، الهواء هذاك يضر الفرخ كي تعمر له في السورنج. اليوم نهار الرابع. هيا هيا هيا، دوكا ولا يخرج وحده الله يبارك. هيا ما شاء الله، دوكا ولا يخرج ويطير. هيا هيا بعدولك شوية. لا ما شاء الله. حسنا ذوقوك كي تعبت لازم تاكل، تعبت التعب كاع وما تاكلش. هيا هيا بابا. هيا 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 هيا. هاي هاي شوف. ايوه ما شاء الله، الله يبارك. زيدي واحدة، زيدي واحدة بابا. هيا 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 هيا. ما شاء الله، الله يبارك، الله يبارك. نزيدو نعاودو وحده. هيا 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 هيا، ما شاء الله، الله يبارك، الله يبارك. هذه ايامات ان شاء الله علموا يطير ويولي ان شاء الله باذن الله. هيا وليدي، هاي نزيدو وحده، هاي نزيدو وحده الاخرى، هيا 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 هيا، الله يبارك، ما شاء الله. هيا بنتي، ها ها الله يبارك، ما شاء الله. هادو اللي جبناهم في الوخا كانوا ما يعرفوش كاع السورانك، بلا عقل بلا عقل، الله يبارك، تعلموا السورانك. هيا هيا زيدي وحده، هيا بابا، هيا بابا، هيا روح، هيا هيا، الله يبارك، ما شاء الله، الله يبارك. ربي يبارك ان شاء الله. بارطاجيو خاوتنا الفيديو باش يلحق للناس كاع.